السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. اهلا بكم في فيديو جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لايك للفيديو بقى واشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصل لنا كل جديد. تعالوا بقى النهاردة اخدكم معايا كده في يوم كده نعمل غدا. نعمل سمك النهاردة. اقول لكم على طريقة حلوة قوي يطلع السمك مقرمش معاكم وما يشربش زيت خالص. انا هنا جبت السمك. لقيت راجل حاطط لي التتبيلة دي جاهزة ان انا اتبل بيها السمك على طول. وبصراحة كان غاسل السمك ومنضفه كويس، فانا قلت هديله شطفة كده كمان. هنا بقى حطيت السمك وفتحت عليه المية وهبدأ اغسله. ما كانش قص بقى الزعانف اللي في الجنب دي، فانا هقصها زي ما انتم شايفين كده، وهفتح السمكية من جوه. انا قلت هغسلها بس بصراحة فتحتها لقيتها نظيفة جدا فاديتها شطفة كمان. مكان بقى ايد الراجل ومكان الشنطة اللي اتحطت فيها، فهشطفها كويس كده من بره ومن جوه. هو كمان كان منضف القشر كويس. التتبيله اللي هو باعتها اللي باعتها لي الراجل مع السمك. تتبيله جاهزه يعني توم وعليه كل البهارات. فانا يا دوب بس هزود عليه العصير ليمونتين صغيرين كده او ليمونه كبيره. تمام. هغسل بقى كميه السمك اللي معايا كلها. الكميه كانت كويسه. السمكيه ما شاء الله اللهم بارك كان حجمها حلو. هقول لكم كمان واحنا بنقلي السمك الكبير ده ازاي نقليه بطريقه كويسه يستوي معانا كويس وما ينشفش ويبقى مستوي كمان من جوه. انا هنا بقى كنت بشطف وبحط في المصفى عشان يصفي لحد ما اخلص الباقي كله وابدا اتبل. تعالي بقى اقول لكم على حاجه كويسه قوي تعملوها واحنا واقفين بنعمل الاكل كده او بنغسل مواعين او بننظف او بنعمل اي حاجه. ان احنا نذكر ربنا كتير وباستمرار. آه وان دايما نقول الله المستعان هنلاقي كل حاجه بنعملها بقت سهله وبتخلص معانا بسرعه. ودايما هنلاقي بركه معانا في الوقت وفي اي أكل احنا بنعمله. خلي ليكي ورد كده دايما في المطبخ وانتي واقفه يعني تقوليه. الصلاة على النبي بقى حوقلة استغفار. وكمان يا سلام لو هتصلي على النبي بالصيغة الإبراهيمية حلوة جدا. هنا بقى أنا خلصت السمك وهنزل بعصرة. هعصر بقى الليمونتين كده صغيرين زي ما قلت لكم على التوابل. التوابل دي زي ما قلت لكم جاهزة كده جاية لي مع السمك علشان أتبل بيها الخلطة دي. فأنا هزود لها بس عصير ليمونتين وبعد كده أبدأ أحشي بيها السمك. هديهم بقى تقليبة كده وهشيل الطبق ده من جنبي واجيب السمك ونبدأ نشوف هنعمل ايه. انا هنا كنت فضيت السمك في طبق علشان افضي المصفى عشان اتبله او احشيه بالخلطة دي واحطه في المصفى لحد ما اجي اقلي. تمام. جبت السمك بقى وجبت المصفى وحطيت تحتها صينية كده عشان الزفارة بقى والمية اللي هتنزل من السمك ما تبهدليش الدنيا. هبدأ اخد بقى من الخلطة. الاول بقى قبل اي حاجه السمك اللي معايا زي ما قلت لكم انه ما شاء الله اللهم بارك السمكيه نفسها حجمها كبير. فعشان نضمن ان السمكيه تستوي معانا كويس وتبقى مستويه من بره ومن جوه وما تبقاش نيه خالص من جوه. هبدا اقطعها كده اوديها اشرحها كده زي ما انتم شايفين. ايوه. كده كل سمكيه كبيره هعملها من كل جنب كده اتنين او واحده على حسب بقى حجم السمكيه. ده هيخلي الزيت يدخل جوه السمكية ويسويها لنا كويس من جوه من غير ما وما تتحرقش من بره. هبدأ بقى هنا بصوا هاخد احشي كده السمكية كلها وفي الراس كمان. وهاخد كمان الفتحات اللي انا عملتها في السمكة من بره هحط فيها من التتبيل.
هحشي بقى السمك بتاعي كله كده او اتبله كله زي ما انتم شايفين. من بره بقى ومن جوه كده والفتحات اللي احنا فتحناها. طبعا السمك النهارده يعني طحينه، يعني بابا غنوج، يعني مخلل بقى، يعني رز ببصل، يعني طبق سلطه حلو كده جنب الاكل. فالنهارده الغدا بتاعنا كده حاجه كده فاخر من الاخر زي ما بيقولوا، مع ان هو سمك بلطي والله، يعني مش حاجه جامده قوي، بس تمام شغال يعني الحمد لله. الله ربنا طبعا يبارك لنا في اي حاجه بنجيبها واي حاجه بنعملها، ويجعل فيها بركه يا رب. هنتبل بقى الكميه كلها كده. تعالوا كمان النهارده هقول لكم على طريقه حلوه نعمل بيها الرز ببصل من غير ما يبقى طعم البصل باين فيه خالص. لان انا عندي حد كده من اخواتي ربنا يهديها ما بتاكلش اي حاجه فيها بصل، فلما بتبقى موجوده عندنا واحنا بنعمل الغدا فبتكهربنا وبتعفرتنا بصراحه يا جماعه والله. ولازم اي حاجه فيها بصل يا اما نفرم لها البصل فرم ناعم قوي قوي قوي، يا ما نحطش بصل اصلا خالص. فهعمل لها بقى الرز النهارده، هي طريقتها بصراحه من غير ما نحمر الرز مع البصل ولا اي حاجه، احنا مجرد هنحمر بس البصل وبعد كده هقول لكم هنعمل فيه ايه. مش هيخلي طعم باين للبصل او شكل البصل باين اصلا مع الرز. انا هنا بقى كنت خلصت كميه السمك اللي معايا كلها كده خلاص. هركن بقى الكلام ده كله على جنب، وهاخد بقى المواعين اللي في الحوض دي هشيلها، هغسلها معلش، هلم الحاجات دي كلها كده في المواعين. دي بقى المواعين اللي طلعت مكان ما تبلت السمك ومكان ما غسلته كده وظبطته. انا كنت غاسله المواعين قبل ما ابدا اصلا قبل ما افضي السمك علشان يبقى الحوض بتاعي فاضي ويبقى نضيف وما زفرش اي حاجه. فكل اللي انا هعمله دلوقتي هشطف بس الكوبايات والحاجات اللي طلعت معايا دي كده حاجات بسيطه، وبعد كده نكمل نشوف هنعمل ايه في المطبخ. دي كانت الازاز بتاعه العصير، كوبايات مكان العصير كده الولاد كانوا بيشربوا عصير، والطبق مكان السمك، والسكينه المقص القطاعه. فهبدا بقى اغسل كل ده. طبعا بقى هنا لازم نخلي كده وقفتنا على الحوض او وقفتنا في المطبخ ليها لازمه واحنا بنعمل الاكل بقى، يعني واحنا واقفين نغسل مواعين كده ممكن نصلي على النبي نستغفر ربنا كتير. انا هنا طبعا قبل ما اغسل المواعين كنت غسلت الحوض علشان يبقى الحوض نضيف معايا، عشان اشطف المواعين فيه على طول ما يبقاش يعني نضفته من مكان الزفار. هنا خلصت المواعين وقلت بقى انضف البوتاجاز كمان قبل ما ابدا طبيخ. هنا كان البوتاجاز بتاعي نضيف بس هو كان واقع عليه لبن، كنت بغلي اللبن طبعا واللبن فار، فهديله غسله كده هو كمان، وهغسل الرخامه وامسحها وكده يبقى المطبخ نضيف معايا. ابدا بقى تنظيف يعني ابدا بقى الاكل برواقه كده. كانت كل حاجه جاهزه حواليا ان انا ابدا في الغدا على طول. لو كملتي معايا الفيديو لحد هنا بقى متنسيش تعملي لي لايك للفيديو وتشتركي في القناه ونفعل الجرس، الجرس ابو حواجب تمام. هنا بقى النور كان قطع وانا كنت خلصت خلاص البوتاجاز، وكنت كمان قطعت بصل في الكبة علشان افرمه، فالنور قطع وما لحقتش افرمه. فهقول لكم بقى انا هعمل فيه ايه دلوقتي. انا هنا كان معايا بقى بتنجان رومي
هشويه عشان نعمل بابا غنوج. دول كده 2 كبار، وكان في معايا كمان بتنجانيتين صغيرين اللي هي الطويل اللي هو بتاع التخليل ده والمحشي او بتاع المحشي، فانا هحطهم هما كمان بس لما دول يستووا، لان انا كان لسه معايا وقت وقلت ابدا اعمل حاجات بسيطه لحد النور ما يجي. بصوا هنا بوريكم البصل، انا كنت قطعته عشان افرمه في الكبه والكهرباء قطعت، فانا هاخده هبشره في المبشره، هبشره ناعم. هنا بقى كنت بشرت البصل خلاص وجبت حله على النار، هبدا اعمل الرز. هولع كده النار، حله بقى هحط فيها حبه زيت وهنزل بالبصل. البصل بتاع رز الصياديه او رز السمك بيتحمر قوي قوي ولازم لونه يغمق، ما تخافيش، مش يعني مش هيبقى محروق ومش هيمرر معاكي خالص، بس غمقي اللون شويه على قد ما تقدر. ادي البصل كده نزلت بيه، هبدا اقلب فيه بقى واخلي بالي منه، ايدي فيه كده على طول التقليب، وحمره كويس جدا. هنا احنا هنعمل الرز بس من غير ما نحمر الرز مع البصل، فالبصل كده هيحمر وهرجع اقول لكم هنعمل فيه ايه. والبصل بقى بيتحمر على نار عاليه مش على نار هاديه، عشان لو على نار هاديه هينزل الميه اللي فيه وهياخد وقت كمان. بصوا هنا البصل بدأ يحمر، هسيبه شويه كمان، يعني انا مش عايزه اللون دوت، اللون ده فاتح شويه على الرز، فانا هسيبه شويه كمان. طبعا لو بتحبي الرز مش غامق واللون بتاعه يبقى فاتح يبقى هو كده كفايه ونبدأ نسوي الرز على كده، لكن لو بتحبي الرز لونه غامق او درجه اللون بتاعته غامقه قوي يبقى هنحمر شويه كمان زي ما هوريكم كمان شويه. طبعا انا ما بشيلش ايدي خالص، بفضل اقلب فيه كده عشان ما يتحرقش وعشان يتحمر كله زي بعض. ببقى مجهزه ميه بقى جنبي، اول البصل ما يحمر للون اللي انا عايزاه. بصوا هو كده ما اتحرقش يا جماعه، هو كده اللون بتاعه كويس. هنزل بقى عليه بمقدار الميه اللي هسوي فيها الرز، وهسيبه يغلي لحد ما الاقي البصل ده استوى تماما في الميه. وطبعا ما نقلقش من مقدار الميه، لان احنا لما نحط الرز لقينا المقدار الميه مش مكفيه وهنعوز ميه تاني، فبنرجع نحط ميه تاني. انا اهم حاجه بس الرز يستوي كويس جدا، البصل سوري، يستوي كويس جدا في الميه ويتهري كده جامد، علشان ما يبقاش باين، علشان طبعا اختي تعرف تاكل، لان لو عملته كده هي مش هتاكل منه اصلا، هي عدوة البصل في اي اكل. البتنجان كمان كان بيتشوي على عين التانية اهي. هجيب بقى غطا وهغطي الحلة وكده وهسيبه يغلي. بصوا هنا بقى كان خلاص المية غلت شوية حلوين، يعني مش مجرد غلوة واحدة، لا غلت شوية حلوين. وادي البتنجان اتشوى، وحطيت البتنجان التاني زي ما قلت لكم، وكده الدنيا كلها تمام معايا. هاخد بقى الرز بتاعي، انا كنت مجهزه الرز ومجهزه الدقيق وغاسله كمان خضار السلطه، وادي الحوض فاضي ما فيهوش اي حاجه، كده الدنيا تمام قوي معايا. هنا بقى انا غسلت الرز وهنزل كده على الميه. طبعا انا كنت شايله معلقه من التتبيله او كان باقي معلقه من التتبيله بتاع السمك، معلقه صغيره، فحطيتها على الرز، بتدي طعم حلو قوي للرز. بس هو اللقطه دي ما اتصورتش او اتصورتها واتمسحت في المونتاج، مش عارفه بصراحه ما لقيتهاش خالص. هنزل بقى بكميه الرز اللي معايا كلها كده زي ما انتم شايفين في الميه، وهقلب وهشوف مقدار الميه كفايه للرز ولا هبدا ازود تاني. انا هنا زودت ميه تاني لان كميه الرز اللي معايا كبيره، فزودت لها ميه تاني. هنظبط بقى الملح، حطيت رشه صغيره فلفل اسود ورشه صغيره قوي كمون، وهظبط الملح. ونخلي بالنا ان انا حاطه جزء من التتبيله او شويه صغيرين من التتبيله، والتتبيله كان ملحها يعني كان فيها ملح،
فما نزودش ملح قوي. بنظبط بقى مقدار الميه وبنظبط الملح اديني زودت ميه كمان كده تمام قوي معايا. هديله بقى تقليبه وهغطي عليه واسيبه. اول ما يتشرب ميته هنقله على نار هاديه خالص، يعني هوطي عليه شمعة كده زي ما بيقولوا، او ممكن تحطي الشياطة كمان تحتيه. وكده يبقى الرز بتاعي جاهز اهو، بدأ يغلي بيبقبق معايا. هديله هغطيه بقى. هنا بقى جبت صينية حطيت فيها الدقيق وحطيت عليها معلقتين كبار مليانين من النشا. ممكن نحط اكتر بس يعني دول اللي كانوا موجودين عندي معلقتين. جبت حلة جنبي او طبق جنبي كمان او علبة، وادي النور قطع تاني. هنشتغل بقى على كشاف الموبايل. بصوا بقى، انا جبت هنا العلبه دي حطيت فيها ميه او الطبق ده فيه ميه. التركية هنا بقى اللي هتخلي السمك معانا كده عامل طبقه مقرمشه من بره ومش شربان وما يشربش زيت ويستوي معايا كويس جدا، باخد السمكيه انزلها في ميه واجيبها من الميه احطها في الدقيق والنشا. انا كمان مبهره الدقيق دوت، حاطه عليه رشه بسيطه قوي كمون ورشه بسيطه قوي من الفلفل. تمام، وكده جاهز معايا. هنزل بالسمك زي ما شفتوا كده في الميه، ومن الميه هتبله بالدقيق كويس او ابدره بالدقيق كويس. وبعد كده هنزل بيه في زيت سخن. لازم الزيت يا جماعه يبقى سخن. تمام. انا الطاسه عندي هنا كانت بتاخد سمكتين بسمكتين، فكنت بعمل ايه، كل سمكتين اعملهم بروح احطهم على طول. هعمل بقى واحدتين كمان كده واركنهم في الدقيق عشان يبقوا جاهزين لما اطلع ده احط ده على طول معايا. طبعا احنا بنحط السمك في الزيت ومش بنقلبه خالص غير لما الجنب اللي تحت يحمر. اول ما الجنب اللي تحت يحمر بروح قلبها على الناحيه التانية. تمام. معلقتين الدقيق النشا اللي هنحطهم على الدقيق بيدوا قرمشه حلوه قوي للسمك، وبيخلوا الكفر بتاعه من بره حلو، زي ما انتوا شايفين كده. انا بقى هحط الطاستين دول او على الطاسه الاولانيه اللي انا حطيتها ما تستوي اكون قطعت السلطه معاكم. انا هنا مقشره جزر، فهجيب المبشره وهبشر الجزر الاول. المبشره دي حاميه جدا وعورتني في صباعي. ممكن طبعا نقطع الجزر على القطاعه كده قطع صغيره خالص وممكن نبشره، بس انا بصراحه بستسهل المبشره. اوقات كتير لما بعمل كميه سلطه صغيره او بيكون طبق واحد بقطعه على ايدي كده. هكمل بقى بشر الجزر اللي معايا. طبعا السلطه عندي النهارده فيها طماطم وفيها خيار وفيها جزر، وقطعت فيها كمان فلفل اخضر وعصرت عليها ليمونه. انا خلصت بقى الجزر، هاخد الخيار ابدا اقطعه قطع صغيره. الخيارية كانت كبيره ما شاء الله فهقطعها 2، وهبدا كل نص كده اقطعه شرايح بالطول، وابدا اقطعهم بقى مكعبات صغيره خالص. طبعا ممكن نقطع على القطاعه او على البلانش عادي، بس انا بصراحه بستسهل ان انا اعمل على ايدي كده وانا واقفه. فكنت عايزه انجز بقى، الكهرباء كانت قاطعه والجو حر جدا، والبوتاجاز جنبي شغال، عين على الزيت وعين تانية عليها الرز، والتالتة كان عليها لسه البتنجان بيتشوي، فكان مصهد المطبخ جامد معايا. كنت بحاول انجز كده علشان الحق اخرج بره. هقطع الخيار بقى ونقطع الطماطم، وهعصر هقطع الليمونه كده نصين واشيل البذر كده واحطها على وش السلطه لحد ما اجي اغرف، هملح واعصر الليمون على طول. بصوا بقى السمك هنا، انا هنا كنت قلبته على الجنب التاني. لا، كنت قلبته على الجنب التاني والرز بتاعي خلاص كان استوى او كان دخل في استوى خالص، يعني كان لسه فاضل عليه تكه كده. وادي السلطه كمان خلصتها، والليمونه زي ما قلت لكم حطيتها على الوش. وانا بغرف املح السلطه واعصر الليمون. وادي السمك لما استوى، بصوا شكله، يعني بصوا ما شاء الله اللهم بارك. الكفر بتاعه من بره مقرمش واخد لون حلو جدا.
في الاكل كمان مستوي من بره زي جوه. وشايفين كمان الرز بتاعي، بصوا السمكية مش طرية خالص ومش شاربة زيت خالص بأمانة يعني. وادي السلطة، وادي كمان البابا غنوج. انا نسيت اقول لكم بنعمله ازاي، او نسيت اصور واحنا بنعمله. وده بقى كان غدانا النهارده. غدا سهل كده وما اخدش مننا وقت، وفي تريكات جديدة وبس. لايك بقى للفيديو زي ما قلت لكم، واشتراك في القناة، ونفعل الجرس عشان يوصل لنا كل جديد. واشوفكم بقى في فيديو جديد.